اللي انت عيطولك في تونس يا وجه الحصان، تو تشوف ربي شنو باش يعمل فيك. حتى حد ما هو فاهم كان انت مراة ورا راجل. متابعي قناة 99% تونسي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نرجعوا للمناوشات اللي بين طليقة خالد القربي سوسن المصمودي ومريم الدباغ، وبعد الفيديو اللي تهكمت فيه سوسن المصمودي على مريم الدباغ، اليوم نلقاو رد قوي وقاسي برشا من مريم تكشف فيه أسرار وخفايا مفزعة بخصوص طليقة خالد القربي، اللي حسب ما تقول مريم انه سوسن المصمودي تخدم عندها وعايشة في خيرها هي وبناتها، وهي اللي قايمة بكل متطلبات عيشتهم من لبسة، الماكلة، المحواس وقراية صغارها. وتقول انه سوسن المصمودي ما كانتش في المستوى وتكلمت عليها كلام خايب، ووصلت حتى ضربتها بكف ونكرت الخير اللي عملته معاها.